السلام عليكم يا أم سيمبا. وعليكم السلام يا أبو سيمبا، إيه اللي أنت جايبه معاك ده؟ ده لبس العيد يا أم سيمبا، كل سنة وأنتي طيبة. وأنت طيب يا أبو سيمبا، بس إيه كل اللبس ده؟ كل ده جايبه لسيمبا ابني؟ لا يا أم سيمبا، ده لبس العيد لسيمبا وأصحابه الحيوانات الصغيرة، يعني ما ينفعش ملك الغابة يفرح ابنه وينسى بقية الأولاد، صح ولا إيه يا أم سيمبا؟ صح يا أبو سيمبا، يا سلام، دول هيفرحوا قوي بيه. ربنا يجازيك كل خير يا رب، وتعيش وتفرحهم. يا رب يا ام سيمبا، وكل سنه وانت طيبه. وانت طيب يا ابو سيمبا. انا هروح بقى افرشهم في الغاب عشان اللي هيجي ياخد منهم. ماشي يا ابو سيمبا، ربنا يقويك يا رب. يا بابا يا بابا، ايه الهدوم الجميله دي؟ انت عملت مشروع جديد ولا ايه؟ لا يا حبيبي، ده انا جايب لكم لبس العيد هدايا انت واصحابك. الله، بجد يا بابا، ربنا يخليك لينا يا رب. يا رب يا حبيبي. طيب بقى انا فين الطقم بتاعي؟ سبتهولك في البيت يا حبيبي مع مامتك، هيعجبك قوي ما تقلقش. ماشي يا بابا، شكرا. العفو يا حبيبي. بص يا سيمبا، انا عاوزك تروح لاصحابك اللي في الغابه واللي كمان قاعدين في بيوتهم، تبلغهم يجوا ياخدوا لبس العيد مني. حاضر يا بابا فريره. الله، ايه ده يا عم سيمبا، انت بتبيع اللبس ده ولا ايه؟ لا يا حبيبي، دول هدايا ليكم. الله، شكلهم حلو قوي. طيب انا عاوز يا عم الطقم الحلو ده. اتفضل يا ميمون يا حبيبي، كل سنة وانت طيب. وانت طيب يا عم ابو سيمبا. سلام. سلام يا حبيبي. ازيك يا عم ابو سيمبا. الله، هي ايه الهدوم الحلوة دي؟ ازيك يا فلافلو يا حبيبي، تعال نقي طقم العيد ليك. طقم العيد؟ طيب وده بكام يا عم ابو سيمبا؟ لا يا حبيبي، ده هديه مني ليك. الله، بجد والله؟ اه يا حبيبي. طيب انا هاخد ده، حلو قوي. اتفضل يا فلافيل، ومبروك عليك. الله يبارك فيك يا ابو سيمبا. اما اروح بقى اوريه لماما، دي هتفرح قوي، ده انا كنت لسه بقول لها انا عاوز اجيب طقم العيد. ماشي يا حبيبي، روح فرحها يلا. سلام. سلام يا فلافيل. يا ماما يا ماما. عاوزه ايه يا زوزو؟ انا عاوزه اجيب طقم العيد يا ماما. خلاص العيد قرب وانا لسه ما جبتش طقم العيد. طيب يا زوزو، لما باباك يجي من الشغل يا حبيبتي ابقى اقول له واخد منه فلوس وانزل اجيبهولك. افتحي الباب يا زوزو، شوفي مين بيخبط. حاضر يا ماما. زيك يا زوزو. زيك يا طنط. الحمد لله يا حبيبي. الحمد لله يا سيمبا. بيقول لك بابا تعالي نقي طقم العيد بتاعك، هو جايب لنا كلنا لبس العيد هديه. الله، بجد؟ انا لسه كنت بقول لماما تجيب لي لبس العيد. طيب انا هروح اهو. ماما انا هروح اجيب لبس العيد من عم ابو سيمبا. ماشي يا حبيبتي، وسلم لي عليه يا سيمبا وقول له كل سنه وهو طيب. حاضر يا طنط. ازيك يا عم ابو سيمبا. الحمد لله يا حبيبتي، يلا نقي الطقم اللي انت عاوزاه. الله، كلهم حلوين قوي، بس انا هاخد الفستان ده، ده جميل قوي يا عمو. ماشي يا حبيبتي، مبروك عليكي. الله يبارك فيك يا عمو. ماما يا ماما، عاوز اجيب لبس العيد يا ماما، صحابي كلهم هيجيبوا لبس العيد وانا لسه ما جبتوش. حاضر يا بقورة، لما اقبض هروح اجيب لك اللبس يا بقورة عشان معيش فلوس دلوقتي. افتحي الباب يا بقورة، شوفي مين اللي بيخبط. حاضر يا ماما. ازيك يا بقورة، عاملة ايه؟ الحمد لله يا سيمبا. بيقول لك بابا تعالي خدي طقم العيد بتاعك، هو جايب لكم لبس العيد هديه. الله، بجد؟ انا فرحانه قوي، ده انا كنت لسه بقول لماما عايزه طقم العيد. شفتي يا ماما، عم ابو سيمبا جاب لنا طقم العيد هديه. طب والله كويس، اشكر لي الاسد سيمبا يا حبيبي. حاضر يا طنط. ازيك يا عم ابو سيمبا. ازيك يا بقوره، كل سنه وانتي طيبه يا حبيبتي. وحضرتك طيب يا عمو. يلا يا بقوره، نقي الطقم اللي يعجبك. حاضر يا عمو، انا هاخد الفستان الحلو ده، ده جميل قوي. ماشي يا بقوره، مبروك عليك يا حبيبتي. الله يبارك فيك يا عمو سيمبا. سلام. يا ميمونه يا ميمونه. ايوه يا سيمبا، روحي يلا لبابا خدي طقم العيد بتاعك منه. بس انا مش معايا فلوس يا سيمبا. لا يا ميمونه، هو جايبهولكم هديه. ايه ده، بجد؟ طيب انا هروح على طول اهو. ازيك يا عم ابو سيمبا. الحمد لله يا ميمونه، خذي يا حبيبتي الطقم اللي انت عاوزاه. انا هاخد الفستان الحلو ده. اتفضلي يا حبيبتي، مبروك عليكي. الله يبارك فيك يا عم ابو سيمبا. سلام.
زيك يا عم ابو سيمبا. الحمد لله يا تمسيح يا حبيبي. سيمبا قال لي اجي اخد منك طقم العيد بتاعي. اه يا حبيبي اتفضل الطقم اهو. الله شكرا يا عم شكرا. سلام. سلام يا حبيبي. ازيك يا ملك الغابة؟ كأرنوب يا حبيبي. انا جاي اخد طقم العيد. اتفضل يا حبيبي وكل سنة وانت طيب. طيب يا عمو شكرا على الهدية الجميلة دي. سلام. سلام يا حبيبي. ازيك يا عم ابو سيمبا؟ ممكن اخد لبس العيد بتاعي؟ ايوة طبعا يا حبيبتي اختار اللي يعجبك. انا هختار ده يا عمو. اتفضلي يا حبيبتي مبروك عليكي. الله يبارك فيك يا عمو. سلام. سلام عليكم يا ابو سيمبا. وعليكم السلام يا حبيبي. سيمبا قال لي اجي اخد منك لبس العيد. اه يا حبيبي اتفضل اهو. الله شكرا يا عمو ده جميل قوي. العفو يا حبيبي. ازيك يا عم ابو سيمبا؟ الحمد لله يا قطقوطه. اتفضلي يا حبيبتي طقم العيد اهو بتاعك. الله ده جميل قوي يا عم. شكرا شكرا دي ماما هتفرح قوي لما تشوفه. سلام يا عمو. الحمد لله انا خلصت وفرحت كل الحيوانات الصغيره باللبس ده. اما اروح اتغدى بقى احسن انا جعت قوي. زيك يا ام سيمبا. الحمد لله يا ابو سيمبا. اتفضلي ده طقم العيد بتاعك. الله ربنا يخليك ليا يا ابو سيمبا. فكرتك جايب للاولاد الصغيره بس. لا وانا اقدر برضه انساكي. انا عديت على المحل وانا جاي وجبتهولك. كل سنه وانت طيبه. انت طيب يا ابو سيمبا وتعيش وتجيب لنا يا رب. ياه انا فرحان قوي بطقم العيد ده. لما ادخل بقى اقيسه واطلع اوريه لماما وبابا. ايوه البسه كده. يا سلام شكله حلو قوي عليا. اما اطلع بقى اوريه لماما وبابا. يا ماما يا بابا بص طقم العيد عليا عامل ازاي. يا سلام يا سيمبا ده شكله جميل قوي عليك يا حبيبي. حلو قوي يا حبيبي ده هياكل منك حته. شكرا قوي يا بابا على الطقم الجميل ده. العفو يا حبيبي تعيش وتلبس يا رب. يا سلام على الطقم الحلو ده جميل قوي. اما البسه بقى اشوف هيبقى عامل عليا ازاي واطلع اوريه لماما. ايوه اما البسه كده. يا سلام ده تحفه ده شكله حلو قوي عليا. الله اما اطلع بقى اوريه لماما. ماما يا ماما بصي طقم العيد اللي ابو سيمبا جابهولي عامل ازاي. الله يا فلافيلو ده جميل قوي يا حبيبي ده احلى طقم عيد جالك. مبروك يا حبيبي. الله يبارك فيك يا ماما. يا سلام على الطقم الجميل ده انا اخترت طقم حلو قوي. لما ادخل اقيسه كده واشوفه هيبقى عامل عليا ازاي. اشوف مقاسه مظبوط ولا لا. يا سلام يا سلام ده الطقم طلع حلو قوي. اما اطلع اوريه لماما. يا ماما يا ماما بصي طقم العيد اللي ابو سيمبا جابهولي عامل ازاي. الله يا ولا يا ميمون ده حلو قوي. ربنا يخلي ابو سيمبا يا رب. وبكده يا اصحابي تكون خلصت حدوته النهارده. وما تنسوش تشتركوا في القناه وتدوسوا لايك واستنونا في حدوته جديده. باي باي.